السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نكمل فيه لي زيبيزود ديال لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال اي ستاتيستيك بالنسبه للفيليير بالنسبه للناس ديال ليكونومي لي اس جي سي و لي اس او سيونس ايكونوميك. دونك حنا في ليبيزود نيميرو 4 اللي بعدا بغى يشوف لي زيبيزود نيميرو 1 2 و 3 غادي كونسلتي هاد لاباج فيسبوك ايكو كلاس اللي غتلقاو فيه لي زيبيزود الاولين. دونك في ليبيزود الثالثه شفنا لو مارشي دي كابيتو، هضرنا عليه ديتايناه مزيان. دونك دائما في اطار لو مارشي غادي نشوفوا اخر نوع ديال لي مارشي اللي هو لو مارشي دو شونج. دونك توجور كنبداو بون بتيت ديفينيسيون اللي غادي توري لنا شنو هو لو مارشي دو شونج. دونك كما كنعرفوا لو مارشي d'une façon générale c'est un lieu de rencontre. Donc c'est un lieu de rencontre واحد البلاصه فين كيتلاقاو جوج د الحوايج l'offre et la demande. Donc c'est un lieu de rencontre de l'offre et la demande. De quoi? Donc l'offre et la demande ديال les devises ou bien ديال les monnaies nationales. ملي كنهضر على les monnaies كنهضر باغ اكزومبل على مثلا المغرب الدرهم، باغ اكزومبل لونيون اوروبيان عندهم اورو، باغ اكزومبل لي ستاتيني عندهم الدولار، باغ كل دوله واش باغ اكزومبل الامارات عندها الدرهم الاماراتي انسي سويت. دونك لو مارشي دو شونج هو هاد البلاصه فين ولا هاد لو مارشي فين كيتباعوا وكيتشراو هاد لي موني. لان ملي كنحتاج ملي كنبغي ندير اون اوبيراسيون اونتر دو بيي كنحتاج لا موني étrangère ديالها. ملي كنبغي نشري باغ اكزومبل من عند فرنسا شي حاجه كيخصني نخلصها بالاورو، ما غاديش نخلصها بالدرهم. دونك خصني اول حاجه نديرها هي نشري الاورو. داكوغ او فيس فيرسا ملي كتجي باغ اكزومبل لونيون اوروبيان كيشري عندنا لي طوماط، اول حاجه غيديرها خصو يدير يخلصنا، يا اما يخلصنا هو بالاورو ديال كيبقى عندنا اورو بحال كونكو عندنا ان ريزيرف، سينون كيخلصنا بالدرهم الا ما عندنا ما نديرو بداك لو ريزيرف ديال الاورو. دونك هنايا في لو مارشي شونج كيخصنا نعرفوا جوج د الحوايج. اول حاجه شونج هي سون اوبيراسيون دو كوا دو كونفيرسيون. دونك كنبدلوا ou bien de substitution du monnaie nationale à une monnaie étrangère. Donc كنحاول ما يمكن نديروا la substitution conversion ou la substitution تغيير من la monnaie nationale la monnaie étrangère, bien sûr en vue de réaliser des opérations avec les pays étrangers. كاين عندنا une autre chose qui est moi le taux de change ou bien le cours ou bien le prix de change. كلشي هاد السميات هادو راه ممكن نسميوهم على لو تو شونج. هي لو بري هو لو كور دو شونج دو موني ناسيونال par rapport à une devise. يعني شحال كتساوي باغ اكزومبل ملي كنقول 10 دراهم مغربيه كتساوي 1 euro. دونك هنايا هذا هو لو تو دو شونج. دونك لو تو دو شونج هو لو بري auquel يعني الثمن باش كنشري ولا باش كنبيع. لو بري auquel il est possible de vendre ou d'acheter une devise. الثمن باش ممكن نبيع ولا نشري اون ديفيز. مثلا الثمن باش كنشري راه ماشي دائما هو الثمن باش كنبيع. داكوغ باغي ملي كيكون عندي الاورو كنبغي نصرفو بالدرهم، كيكون عندي باغ اكزومبل الدرهم وكنبغي نشري الاورو. دونك هادشي كي غالبا كيلعب فيه لوفر ولا دوموند وبزاف ديال لي ديتيرمينون اللي ديتيرمينون ايكونوميك. داكوغ دونك اللي خصنا نفهمو ان لو تو شونج هو داك لو بري ديال et le prix de vendre ou le prix d'acheter une devise. Donc d'une façon générale ممكن نريزوميو لو مارشي ديالنا لو مارشي دو شونج في هاد الطابلو هذا اللي كاين هنايا. دونك عندنا لو مارشي هو لو مارشي دو شونج لي زوفرور. شكون اللي كيعطيونا لي زوفرور ديال هما لا بنك بيان سور ولا لا بنك سنترال هو كيدير لوفر ديال ولو دوموندور بيان سور هما نيت لي بنك ولا لا بنك سنترال. داكوغ لا بنك سنترال كيدوموندي مثلا من عند برا كيدوموندي من عندهم ولا مثلا واحد جاي من باغ اكزومبل من اوروبا باغ اكزومبل بغى يصرف. دونك هنا لي دوموندور هما لي بنك و لو بري هو لو تو دو شونج. داكوغ هو لو تو شونج لو بري باش كنشريو ولا باش كنبيعو une monnaie étrangère.
دونك اشنا هما لي سيستيم ou bien لي ريجيم دو شونج. لي سيستيم دو شونج اللي كاينين حاليا دابا كاينين جوج الانواع ديال لي سيستيم. كاين لو شونج اللي هو فيكس وكاين لو شونج فلوطون. المغرب كان في لو شونج فيكس وتحول لو شونج فلوطون، تحول جزئيا، باقي ما تحولش كليا، تحول جزئيا لو شونج فلوطون. اشنا هو لو شونج فيكس؟ لو شونج فيكس هي ان ديك لو باريتي دو شونج ولا لو تو دو شونج اي ستابل، ما كيتغيرش entre la monnaie nationale et les monnaies étrangères. يعني باغ اكزومبل كنقولوا باغ اكزومبل اورو غادي نبيع باغ اكزومبل 10 درهم هي 1 اورو، يعني سواء طلع داك الاورو ولا هبط، لا بنك سنترال كيدخل باش انه دائما يبقى لا باريتي شونج ديالنا تبقى ستابل، تبقى دائما ب 10 دراهم. دونك هذه هي لو شونج فيكس. لو شونج كاين لو شونج ثاني اخر هو لو شونج فلوطون. اشنا هو لو شونج فلوطون؟ لو شونج فلوطون هو لو تو شونج اي ديتيرميني بار لوفر اي لا دوموند. يعني هنايا ما كايناش لانترفونسيون ديال لا بنك سنترال. مثلا طلع الاورو راه غيولي في 11 درهم 12 درهم، هبط الاورو غيولي في 6 درهم 7 درهم ولا 8 درهم ولا 9 درهم. يعني ما كايناش عنده واحد الحاجه اللي هي مستقره. دونك داكشي اللي كنسميو شونج فلوطون. دونك كاين جوج لي ريجيم، ريجيم اللي هو ستابل وريجيم اللي هو ريجيم اللي هو فلوطون. خصكم تعرفوا مزيان والبيان كيتسمى ريجيم فليكسيبل. كاين اللي كنسميه ريجيم فليكسيبل، يعني كيتغير مع التغير ديال لوفر ولا دوموند ديال على لا موني. داكوغ. دونك هذا بور لي ريجيم. دونك بور لو شونج فيكس ولا لو ريجيم فيكس عندنا فيه جوج د الحوايج. يا اما ممكن نديرو ديفالياسيون ديال لا موني ديالنا ناسيونال، يعني كنهبطوا لا بيس دو لا فالور دو لا موني ناسيونال، كنهبطوا من القيمه ديالها بيان سور لسبب من الاسباب. ولا ممكن نديرو لا ريفالياسيون، يعني ممكن نزيدوا من القيمه ديالها لا هوس دو لا فالور دو لا موني ناسيونال. كل دوله البوليتيك ديالها. ملي غادي نشوفوا لا بوليتيك مونيتير غادي نشوفوا فيه هاد لي ديفالياسيون، لابريسياسيون، ديبريسياسيون، ريفالياسيون. دونك هذا بالنسبه لو شونج فيكس او بيان لو ريجيم فيكس او بيان ستابل. بالنسبه لو شونج فلوطون، لو شونج فلوطون فيه جوج الحوايج. فيه ديبريسياسيون اللي هي لا بيس دو لا فالور دو موني. هنايا ما كيدخلش لا بنك سنترال. شكون اللي كيحدد لا فالور دو لا موني؟ يا اما لا دوموند عليها ولا يعني كيكثر لا دوموند عليها ولا كيهبط لا دوموند عليها. اين فوا كيهبط لا دوموند على واحد لا موني باردون، دونك هذيك كتسمى ديبريسياسيون. اين فوا كتزاد عليها لا دوموند لا هوس دو هذيك اين فوا كتزاد عليها لا دوموند دونك كتزاد القيمه ديالها، دونك كنهضروا على لابريسياسيون. داكوغ. دونك هذا بالنسبه لي شونج اللي عندنا ولا لي ريجيم اللي عندنا. دونك عندنا ريجيم الاول كما قلت لكم ريجيم فيكس او بيان ستابل، فيه ديفالياسيون فيه ريفالياسيون. ديفالياسيون هي لا بيس ديال لا فالور دو لا موني وكيديرها لا بنك سنترال او بيان لي زوتوريتي مونيتير. لا ريفالياسيون كتكون هنا لا ريفالياسيون كتكون لا هوس دو لا فالور دو لا موني ناسيونال. بيان سور توجور لا بنك سنترال اللي كتدخل. هنايا في لو شونج فلوطون قلنا لا بنك سنترال نانتيرفيان با، ما كيدخلش. دونك شكون اللي كيدخل؟ لوفر ولا دوموند. ملي كيكثر على لا دوموند على اون موني ناسيونال كتسمى لابريسياسيون، يعني لا هوس دو لا فالور ديالها. ملي كيقل لا دوموند عليها كتسمى لا ديبريسياسيون، يعني كتهبط القيمه ديالها. دابا غادي نشوفوا اشنو هما لي سورس دو ديفيز بور لو ماروك. المغرب ملي كيجمع الفلوس ديالو، ملي كيجمع بلوتو ملي كيجمع الديفيز اللي ولا العمله الصعبه اللي كيخدم بها باش يتقضى بها شي حوايج اخرين. دونك لي سورس دو ديفيز بور لو ماروك، اول حاجه كاين ليكسبورطاسيون ديال لي بيان اي سيرفيس. surtout les biens et services, par exemple les biens et services agricoles, bien sûr, les biens, donc les produits agricoles, ou qu'il y a les biens et services, par exemple les voitures, ainsi de suite. Donc, هادشي كامل ملي كنبيعوا لبرا bien sûr كندخل الدوفيز. داكوغ. كاين واحد لا سورس مهم بزاف اللي هو الترانسفير دي ماروكان ريزيدون ا étranger اللي كنسميوهم MRE، ام ماروكان، ار ريزيدون او ا étranger. دونك هاد لي ترانسفير هادو كيمثلوا هما كيصيفطوا لنا هما بالدوفيز. دونك فوالا كندخلوا الدوفيز عندنا. كاين لي انفستيسمون ديريكت ا étranger اللي كنرمزوا لهم اي دي او. غادي تبقاو تشوفوهم هاد المصطلحات هادو بزاف في الايكونومي. لي زي دي او واحد جا من فرنسا، واحد جا من الامريك، واحد جا من اي دوله من الاتحاد الاوروبي ولا اي دوله اخرى جا معاه بغى يستثمر في المغرب، دونك كيدخل معاه الدوفيز. داكوغ.
كاينين لي روسيت دو توريزم اللي هما مهمين حتى هما، اللي هما المداخيل ديال التوريزم اللي كيدخلوا لنا واحد النسبه كبيره من العمله الصعبه. كاينين لي دون ولي زيد ريسو باغ اكزومبل، هذوك لي دون اللي كيجيونا من لي بيي دو في الدول ديال الخليج بحال السعوديه والامارات، هذوك داخلين حتى هما كيدخلوا لنا الدوفيز. دونك هادو لي سورس ديال الدوفيز. دونك بيان سور ملي كيكون عندنا لي سورس يكون عندنا لي كانو دو لا فويت ديال الدوفيز. فين كتمشي لنا حنايا، فين كتمشي لنا كمغرب، فين كتمشي ليه الدوفيز، داكشي اللي كياخذ، داكشي اللي كيدخل فين اول حاجه كاين لامبورطاسيون، يعني كيشري باغ اكزومبل غالبا المغرب كيشري باغ اكزومبل البترول كيشريه يعني بواحد النسبه ديال 95% ولا 90% ديال هادشي ديال المحروقات المغرب راه كيشريهم. دونك هادو سو سون لي زامبورطاسيون، دونك كيخلصهم بالدوفيز ما كيخلصهمش. كاين لي زانفيستيسمون ديال لي ماروكان ا ليترونجي، داكوغ كاين لي زانفيستيسمون ديال لي ماروكان ا ليترونجي، شي واحد مثلا سيرتو لي ماروكان اللي متوجهين لافريك، دونك فوالا كيديو معاهم الدوفيز، لان هذاك الدرهم كيخصو يصرفوا بالدوفيز بالدولار باش يمشيو يقبلوا تما عاوتاني يشري العمله ديال ديك الدوله. دونك سي فويت دو. كاينين لي ترونسفير دو ريفوني فيغ لاترونجي باغ اكزومبل الشركه سيرتو هاد الشركات الكبار اللي كيخدموا ا ديستونس انسي سويت. كاين واحد كيكون في لا فرونس كيخدم مع شركه مغربيه ا ديستونس، كترونسفيري لي ريفوني ديالو، ما يمكنش ترونسفيري بالدرهم، خصو ضروري هذاك الدرهم يتحول للاورو عاد كتصيفطوا ليه في الكونت ديالو. كاينين لي دون اي لي زيد اكوردي بيان سور، حتى حنا راه كنعطيو كنعاونوا الناس في الحالات ديال في الازمات انسي سويت. دونك فوالا هنايا كملت لي تيب ديال لي مارشي. ان شاء الله في ليبيزود الجايه غادي ندخل في لي سيركوي ايكونوميك. دونك بلا ما نوصيكم ابونوا عندنا في لاباج فيسبوك ايكو كلاس، بارطاجيو او ماكسيموم بوسيبل، طاقيو الناس اللي كتعرفوا كيقراو في البكالوريا. والسلام عليكم.